أنا اليوم جمعتكم لأحكي معكم كلمتين تحطوهم بدانيكم حلق طول عمركم، لأنه بصراحة الموت علينا حق وما حدا بيعرف ايمت الله بياخذ امانته. ليش هالحكي يوب؟ الله يطولنا بعمرك. ولك يا ابني يا بكري، اي سنة الكون والموت علينا حق. شوف يا ابني، انت كبير اخواتك، يعني انت المسؤول عن العيلة من بعدي، مسؤول عن امك واخوك واختك طول عمرك. اه وانا بحياتي ما عملتكم الا مثل الرفقة. على قولة المثل، اذا كبر ابنك خاويه. مزبوط يا بكري؟ مزبوط يوب. ايش رايك احمد؟ الله يطولنا بعمرك يوب ويديمك فوق راسنا. انت حابب تشتغل بالتجارة مو هيك؟ على عيني. بسيك اي 100 ورقة، 100 ورقة هي تفتح فيها مشروع مرتب وموالك من راسك. كتر خيرك يوب. بس لا تفكر انه ما رايح يحاسبك. انت اخترت طريقك وانا ما حبيت اقول لك شيء على اساس انك بتفهم وبتعرف الاصول، بس بالغلط والله ما برحمك. بس بالاول ما بدنا نعرف ايش بده يشتغل وبايش بده يتاجر؟ ليش ما قلت له لاخوك؟ لا والله يوب، ما صحت لي فرصة. لا، هذا الحكي ما برضاه طاول. ها طاول ما برضاه، عيب. انا هيك ربيتكم، انتوا اخوة لازم تضلوا حابين بعض ومتكاتفين وواقفين مع بعض. عموما بكري، إلك مني نفس المصرات اللي اعطيتهم لاحمد. ما بدي شي غير سلامتك يوب، انا ما بدي اتاجر بشي، شغلي بالقهوة كويس الحمد لله. ها واللي بيرضى بعيش. الله يرضى عليكم، الله يرضى عليكم ويوفقكم بجاه الحبيب محمد. والله انت معك 100 ورقة؟ ايه معي 100 ورقة وماني عرفان ايش بدي اساوي فيها. لو المشكلة اني كذبت كل هالكذبة مشان اخلص حالي من الشغل من عند هذا ابو انور. على اي الحلال زعلتني عليك. احمد، ايش رايك نستقري دكاني سوا ونشتغل مع بعضنا بالتجارة؟ انت خرجك تجارة انت؟ وليش لا لخاي؟ والله اذا بتدفع 100 ورقة مثلي انا ما عندي مانع. اه اللي بدفع ليش لحتى ما ادفع؟ اطلع من هالبواب لك ابو الليل، اطلع من هالبواب، بعرفك جربان وعايف التنكه. عيب التنكه؟ كان زمان عمو باخذ من الست ورده. وستك ورده بتعطيك 100 ورقة؟ تعطيني ليش لحتى ما تعطيني؟ لك صحيح لك ابو الليل، انت ايش عم تشتغل عند هي المغنواتيه؟ حارس. لما بكون في عندها حفلات بالليل بنزل معها بحرسها برافقها، يعني مشان هدول السكرجيه والزعران بالليل. ايوه هيك لك. هيك لك. حلوة ما؟ حلوة. ولك مو شاي، قصدي وردة. ايه ايه ما اشبه شيء، ما اشبه شيء. ايوه ايش رايك نروح نسلم عليها؟ لك ايش بك ابو الليل اللي حكينا بدنا نرجع نعيده يعني؟ اوه لك انت ايش خسران؟ انت بدك تساعدني مشان امن منك كم ورقة؟ لك شو نكون شركاء؟